شو الكحل يا قائد؟ هيدا يا قائد. شو هي الدلالات السياسية لألوان الجرافة؟ في عالم السياسة ربطة العنق ليست مجرد إكسسوار، بل تعكس شخصية القائد، مواقفه وحتى تحالفاته، ويتم اختيار ألوانها ونقوشها بعناية فائقة لإيصال رسائل مبطنة خلال اللقاءات والمؤتمرات. فاللون الأحمر قد يعبر عن الحزم أو التحذير، الأزرق الاستقرار والدبلوماسية، والأخضر للهوية والتوافق الثقافي، والألوان الداكنة تشير للسلطة، أما البنفسجي الحياد والذكاء والمراوغة الناعمة. لكن هل لاحظتم ألوان ربطات العنق التي يختارها الرئيس السوري أحمد الشرع؟ فهي لم تكن عشوائية أبداً. في أول ظهور له اختار ربطة عنق خضراء غامقة بألوان علم الثورة السورية كرسالة واضحة عن الهوية، وفي زيارته للسعودية باللون الأخضر وفي تركيا باللون الأحمر مثل ألوان العلم التركي والسعودي تأكيداً للعلاقات الجيدة. وكذلك الأمر بالنسبة لربطة العنق العنابية أثناء استقبال أمير قطر. هذه الاختيارات تؤكد رغبة الرئيس على علاقة جيدة مع الجميع، وأن سوريا الجديدة لن تكون مصدر إزعاج بل حليف وشريك استراتيجي. فبعد أن عرفتم اللغة الصامتة التي يتحدث بها القادة، أي لون ستختارون لربطة العنق الخاصة بكم؟